السلام عليكم حبيباتي. قبل ما نبداو الفيديو اشتركوا في قناتي، عاونوا اختكم الجزائرية الفحله نوسه. شوفوا انا جبت لكم موديلات يهبلوا تاع الشتا تاع قطيفة، كل انواع كاين تاع تول، كل يعني الوان اللي يليقوا بالشتا، الازرق الملكي، الاخضر الملكي، الاسود، كاين بزاف موديل. هذا اخضر ملكي يجي ب les manches هادو يجيو مطلوقين. هذا تاني ال rose fuchsia هايل هايل يهبل. هذا الاخضر زيتي كيما راكم تشوفوا، هذا ثاني اخضر. ال marron تاني يليق بزاف للشتا، خاطر صيف رانا نلبسوا يعني الوان باهيه زاهيه شوية، يعني الوردي كاين يعني قطيفات في اللون الوردي يجيو باهيين بزاف. ثاني راني حطيت لكم هذا اللون الاحمر درعيه هايلين، la forme تاع هذه ثاني لون رائع وتفصيله رائعة. القندوره كيما كنا نهضروا، ها هو ال rose وجي باهي مليح. ونشكركم بزاف حبيباتي اللي اشتركتوا في قناتي واللي يديروا لي like، شكرا بزاف بزاف ويعطيكم الصحة. هذا ثاني لون رائع جدا، يعني اللي ما لقاتش واش تدي في جهازها راهم يعني راني نعاون فيكم، راني نجيب لكم في موديلات هايلين هايلين. كملوا الفيديو للاخير ونقول لكم بقاو على خير حبيباتي، وشكرا جزيلا في الفيديو القادم ان شاء الله.